السلام عليكم بنات، السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بألف خير. ورجعت معكم فيديو جديد. جاوني بزاف تساؤلات على كيفاش بديت النظام اول مره، كيفاش بديتو. الاخت هنا قالت لي ما شاء الله عليك، الله يشافيك الميمه وبنت عمتك، شكرا حبيبتي على الدعوه ولك بالمثل وزياده، والله يحفظ لك كل عزيز وغالي على قلبك. قالت لي اذا كان ممكن تقولي لنا كيفاش بديتي النظام، يعني الطريقه اللي تبعتي في البدايه. انا بغيت نبدا ومازال حيره، يعني كيفاش غادي نبدا بالتدريج ام مباشره، زعما واش نبدا بالتدريج ولا نبدا مباشره. واخا اختي مرحبا وعلى الراس والعين. تليفوني كيصوني، غنحبس الصونيت. اختي كيفاش بديت؟ انا ما بديتش، ما جيتش وقبضت وبديت النظام غير هكذاك، يعني حتى تبعت الدكتور، شفت ليه بزاف. اول مره شفت الدكتور، اول فيديو شفتو تار انتباهي، قلت غادي نصنت ليه، الله يرحمه ويجعله من اهل الجنه. المهم بقيت كنتصنت له الفيديو، فيديو مورا فيديو مورا فيديو، يعني ولات عندي واحد، لا بغيتو تقولوا واحد الادمان على فيديوهات الدكتور ضياء العواضي. كنوض الصباح كنشاهد الفيديوهات، وقت الغداء، العشيه، الليل، يعني من بعد ما كنقضي شغالي كنشد اليوتيوب كندخل يعني عند الدكتور ضياء العواضي وكنشاهد له فيديوهات. المهم فاش شاهدت له مده واحد الشهر ولا شهر ونص باقيله، صافي قلت توكل على الله قبل ما يموت مسكين بواحد 3 يمكن ديال السيمانات ولا هذا. قلت صافي غادي نتوكل على الله، تقتنعت غادي نتوكل على الله وغادي نبدا. فمشيت تقديت داكشي اللي خاصني. وعلى فكره يعني واحد السؤال نيت راه جاني، تيقولوا بان نظام الطيبات نظام يعني للناس اللي عندهم الفلوس، ماشي لاي هذا. غادي نجاوبكم من بعد على هذا السؤال هذا. المهم باش ما نتلخبطش، خلينا في النظام كيفاش نديرو نبداوه. فانا كيفاش بديتو، مشيت خديت البطاطا، خديت الروز، خديت الكريمه ديال الطبخ. في الاول كنت خديت كريمه ديال الكريمه العاديه فيها الطبخ وفيها اون ميم طون فيها الحلويات، يعني ما خديتش ديال الطبخ، يعني هذيك كان فيها الطبخ وكان فيها الحلويات مسجل فيها. ولكن مع ذلك راني ما استعملتهاش، كنظن ما استعملتهاش، لا ما استعملتهاش، حيت من بعد بقيت كناخذ غير الكريمه ديال الطبخ. غادي نجيبها نوريها لكم دابا. انا مشيت للثلاجه، كنت وريتكم هاد الكريمه هذه كيف ما تتشوفوا هنا فيها طبخه، هي المقارونيه، وممكن نديروها حتى زعما في الحلويات الباتيسري. المهم الا اللي بغى يجربها يجرب، ما درتلوش حرقه، ما درتلوش ارتجاع في المريء، ما درتلوش شي حاجه. الناس اللي بادين النظام ديجا بادين النظام وبغاو يجربوها يقدروا يجربوها، والدرت ديالهم راه غادي تجاوب معاهم. الا وافقتكم غادي تاخذوها، يعني تكملوا تبقاو تستعملوها. ما وافقتكمش ما غاديش تستعملوها، حيت حتى هذه راه مكتوب فيها، شفتوا ها المقارونيه. على اي انا وليت كناخذ هذه، ها هي فيها 30% ديال ماتيغ غراس، ها هي 30%. وإلا لقيتو تاخذوا اكثر يعني من 30% خذوا. كل ما ارتفعت يعني درجات ديال الدهنيات يعني في الكريمه كنخافض الكميه، كتنخفض الكميه ديال الحليب. يعني خصنا ناخذوا واحد النوعيه اللي هي جيده. اذا كاين عاوتاني صلصات اخرين فيهم، خليو حتى نقول لكم كيفاش بديت بعدا. قلت لكم كيفاش بديت. خديت قلت لكم الروز والبطاطا، هادو هما الاساسيات اللي خديت. مشيت خديت شويه ديال اللحم، خديت شويه ديال المرغيز، ولكن داك المرغيز اللي كنت خديته فيه العطريه، ما انتبهتش خديته فيه العطريه. لا غتاخذوه خذوه بلا عطريه، بلا عطريه، غير بالملحه. على ايين خديت كفيته، مع العلم ان النظام ما خصناش ناكلوا فيه اللحم يوميا، ولا يعني اللحوم ماشي يوميا، ولا الاسماك يوميا. يعني سيرتو بالنسبه للناس اللي مرضين عندهم شي مرض اللي هو شويه صعيب. بالنسبه لي انا كان عندي انتفاخ في الامعاء، غازات، ارتجاع في المريء، قرحه المعده، امساك شديد، وكان عندي وهن وضعف، يعني ما كنقدرش كان عندي خمول، ما كنقدرش نوض في داري نخدم شغالي، وانا كندير غير اللي ضروري وواجب، وكنت كنأجل غدا ندير هاد الحاجه، غدا ندير هاد الحاجه. على اي الطريقه هذه حاجه خايبه، كانت تخليني دائما ما كنصاوبش شغالي في الوقت ديالو، دائما يعني كنأجل
نقدر ناجل لك حاجه لغدا وبعد النهار نولي ناجلها لبعد غدا، وانا غدا وكناجل فيها الا ما كانت شي حاجه اللي ما مرتبطاش بالاخرين، مرتبطه غير بيا. كانت شي حاجه اللي هي مرتبطه بالاخرين فالاحراج هو اللي كيسبب لي انني خصني نوض ونصوبها ونوجدها، وسيرتو الا كان شي رونديفو ولا شي حاجه خصني ضروري نمشي ليه يعني. ولكن الا كانت شي حاجه مرتبطه بيا، مرتبطه مثلا براجل ديالي بداري، شي حاجه اللي ممكن اجلها فراني كنأجل. يعني الخمول هذاك معناه خمول كسل، خمول وهن عضلي جسدي كان فيا بواحد الطريقه مجهده بزاف. على اين قلت لكم خديت البطاطا، خديت الرز، خديت شويه ديال اللحم، خديت الهراقم. لكن في الاول ما كنتش خديت الهراقم هادو حتى من بعد يعني، عاد خديت الهراقم من بعد يمكن شي 3 سومين عاد خديت يمكن الهراقم. اذا الهراقم اللي اساسي في هذا النظام اللي كنت كندير انا في ديك 2 سيمانات الاولى هي الرز بطاطا، الرز بطاطا، الرز بطاطا. نهار كندير بطاطا نهار كندير الرز. هادشي كان بعدا باش ما نتلخبطش. انت مثلا عاد تبداي النظام اول مره شنو غادي ديري؟ غادي تخوي ليا المصيرنات، غادي تشربي شي مسهل، تخوي مصيرناتك، اما مسهل تجيبيه من لا فارماسي اولا تاخدي سنه حرام اللي هي سنه مكي وتشربيها وتخوي المصيرنات وعاد توكلي على الله وتبداي. مثلا عندك في الفطور قلنا حنا الخبز الكامل، الخبز ديال القمح الكامل. الا مشيتو تشريو الطوست غادي تلقاو الطوست فيه اما الدقيق زايد، يعني غيكون عندكم الطوست مكتوب القمح الكامل والاضافه فيه الدقيق، يعني داك الدقيق اللي ديجا هو في القمح كيزيدوا عليه شويه ديال الدقيق. هذا الا ما زادوش عليه مثلا دقيق الحمص ولا دقيق الفول ولا دقيق الشعير. وحنا كنعرفوا ان الدقيق ممنوع في نظام الطيبات، كيخص الحبه تكون كامله بالنخاله ديالها بكل شيء ديالها. اذا انا شنو تندير؟ انا كنعجن في الدار، انا كنمشي للرحا كناخذ الطحين الكامل كيف ما خرج من الرحا وكناخذ النخاله كنجيبهم كندير داك الدقيق اللي هو كامل بالنخاله ديالو كنزيد النخاله. الدكتور عطانا الطريقه الا ما لقيناش نهائيا يعني داك الطوست اللي كتحقق فيه الشروط اللي هو ذكرها الله يرحمه فممكن نعجنو في الدار. هذا الا كنا مضطرين. اما اللي كيكون مريض شي مرض قبيح من الاحسن لا ياكليش كاع الدقيق من الاحسن. ولكن اللي كيكون مريض يعني غير شويه مثلا، انا كنقول لكم غادي ناخذوا مثلا داك الدقيق الكامل كيف ما خرج من الرحا بالنخاله ديالو. مثلا غادي نديروا 2 زلايف ديال داك الدقيق الكامل وغادي نزيدوا عليه زلافه ديال النخاله وشويه ديال الخميره، شويه ديال الملحه. اللي بغى يزيد زويته بلديه معها يزيدها ويعجن. طريقه العجن غير كنخلطوا غير هكذا براس صبعنا، يلاه بجهد ما كتخلط لنا العجين، ما كندلكوش، ممنوع الدلك، اولا غير بالسباتيل ولا بالمعلقه يلاه كتجمع لنا العجينه صافي. وكنديروهم خبيزات صغار وكنحميوهم اما في الفران ولا اللي كيحمي يوميا مثلا غير في المقله. مؤخرا انا كنديرها غير في المقله راه كتجي غزاله، كتجي زوينه. غير ديال المقله خصك ديال كل نهار ديرو خبيزتو بنهار يعني ماشي تخليهاش لغد اللي كتبرد. اذا اتفقنا هذه هي الخبز. مثلا كناخذوا واحد طريف ديال الخبز مثلا على قد الكف ديال اليد مع مثلا شويه ديال الزيت وفرomage. الفرomage خصو يكون الفرomage المثلث ماشي المربع، الفرماج المثلث. مثلا انا كناخذ مثلا زويته مع فرماج مثلث وشويه ديال القهوه كحله. القهوه كيخصها ما تكونش فيها شي اضافات وما تكونش شارياها مطحونه. القهوه خصها تكون حبوب، تاخذيها حبوب. انت اختي القهوه خصها تكون حبوب، اي نوع ديال القهوه، اي نوع ديال القهوه المهم يكون حبوب طحنيه على يديك. انا كنستعمل هذه كتعجبني المذاق ديالها، كناخذها من سيبيري المذاق ديالها زوين. مثلا هذه ها هي، هذه اللي هي مطحونه. اذا هذه ما نستعملوهاش حيت راها مطحونه. دي كابسول هانتوما كتكون هكذا في ديك الساشيات وكنديروها في لا ماشين. اذا هذه لا، القهوه اللي غادي تاخذي هي القهوه اللي غادي تطحني على يدك باش ما كيكون مزيود فيها حتى شي حاجه. مؤخرا في مصر ضبطوا واحد المعمل دايرين فيه البازيلا اللي هي جلبانه يابسه ودايرين العظم ديال التمر كيحمصوهم وكيطحنوهم على اساس انهم قهوه وكيبيعوهم. اذا اختي خذي قهوه بيدك، اللي قدرت خذي كيلو نص كيلو اللي قدرتي عليه طحنيه بيدك وشربوه. اذا قلنا الفطور عندنا الخبيز اللي قلت لكم بالاضافه كويس ديال القهوه زويته بلديه فرماجه. الله غد ليه
خدي كويس ديال القهوه، خدي شويه ديال العسل، سواء كان عسل بلدي ولا عسل ديال السكر مثلا، وزويته بلديه. نهار اخر مثلا غتاخدي زويتينات كحل وزويته بلديه وخبيز. نهار اخر غتاخدي مثلا كونفيتور. الكونفيتور من الاحسن يكون ديال تين كرموس. ودابا هذا هو وقت الكرموس والباكور، يعني الباكور داز، دابا الكرموس خذوه ووجدوه في ديوركم. الحاجه الوحيده اللي ما غاديش ديروها فيه داك الكونفيتور نتوما كتوجدوه هو الليمون، حيت حنا فاش كنوجدوا شي كونفيتور ضروري كنديروا دي طرونش ديال الليمون ديال الحامض، ما تزيدوهمش، خليه غير هكذاك طبيعي، حيت الليمون اللي هو الحامض راه ممنوع في نظام الطيبات. اذا هذا هو الفطور. كنت شاركت معكم حريشات ديال الشعير، وشاركت معكم حريشات ديال الحرشه ديال السميده، وضفت ليها النخاله الا بغيتو توجدوهم، ولكن ما تاكلوهمش دائما، راه ترجعوا عندي القناه غتلقاو الخبيزات ديال الشعير كيفاش وجدتهم والحريشات كيفاش وجدتهم، راني ضفت لهم النخاله، ولكن راه حنا ما غاديش ناكلوهم يوميا، ما غاديش ناكلوهم يوميا. نقدر ناكلو خبيز ديال الحمراء مثلا يوميا، ولكن هذوك مره مره. واللي بغى الطريقه كيفاش يوجدهم راني حاطاهم في القناه ديالي. هذا بالنسبه للفطور. اذا الشاي راه ممنوع، ما بغاش يدخل لكم في الراس، راه بزاف اللي ما بغاش يدخل له في الراس. الشاي الاخضر مسموح، كلشي كيقول لك مسموح، راه ما مسموحش. راهو الدكتور كان غير مجبر باش يسمح به في واحد المره شي فيديو قالها، كان غير مجبر. ملي كيقول لكم الحاجه ما مسموحاش يجي واحد النهار ملي كتعيوه تيقول لك زعما لابس، ولكن ملي كيجي كيقول لكم راه الشاي الاخضر كيدير امساك، كيدير تصبغات، كيدير انتفاخات، راه ما مسموحش الشاي. واللي يعني الله يحسن العوان، يعني الناس اللي كتعشق الشاي راه الله يحسن العوان، ولكن بالنسبه للناس اللي هي مريضه شي مرض اللي هو صعيب، فاختي ما تشربي ليش حتى الا كنتي صحتك هي الاولى، صحتك هي الاولى. الاعشاب راه ما كاينش، الاعشاب راه غير مسموحه. على اي هذا هو الفطور. الفطور عندنا قهوه، عندنا سكريات، العصائر ممكن نشربوا العصير في الفطور، ولكن العصائر اللي كتباع ماشي العصائر اللي كنستعملوا في الدار، حيت العصائر ديال الدار كيبقى فيها ملي كنعصروا شي فاكهه تيبقى فيها ديك الياف، والالياف هي اللي كتسبب لنا يعني في انتفاخات وغازات، هي اللي ما كتهضمش، هي اللي كتبقى لنا مكدسه في القولون، وكتجمع عليها البكتيريا الضاره، كتخمر وكينتج عليها يعني الامراض. كل واحد كيفاش كتجيه، كل واحد على حسب الجسد ديالو والقابليه ديالو. اذا من الاحسن ناخذوا العصائر اللي ذكرها الدكتور. هذيك العصائر كتكون مخففه بالماء، وكتكون فيها سكريات كثيره، وكتكون هي اللي شايفها الدكتور نافعه للجسد ديالنا، هي هذيك. حيت تيقول لك الدكتور السكريات مهمه بزاف، لا المخ ديالنا باش يشتغل، الذكاء ديالنا باش يكون عندنا الذكاء قوي، باش تكون عندنا المناعه قويه، باش الجسد ديالنا يشتغل كما يجب. هذيك هي الوقود، يعني تيقول لك السكريات هي الوقود، اسمحوا لي، السكريات هي الوقود ديال الجسد ديالنا، هي المحرك. الا ما كانش بها كلشي ما غاديش يشتغل، وغادي يكون عندنا خمول وكسل الى غير ذلك وامراض الى غير ذلك. اذا هنا السكر راه ضروري ناخذوه خلال اليوم. اذا انا تكلمت لكم هنا على الفطور. اولا بعدا الماكله راه ما فيهاش 3 ديال الوجبات، النهار ما فيهش 3 الوجبات، فيه 2 وجبات، فيه فطور اولا حسبوا هذا اللي بغى يتغدى في الوجبه الاولى على حسب كل واحد. المهم انا كنفطر وكندير الوجبه الثانيه اللي هي الغداء او العشاء، يعني كناكل فيها الماكله ديال الغداء ولا ديال العشاء. الوجبه الاولى هي اللي قلت لكم انا ضروري كنفطر، ولكن ما كنفطرش في 8 في 10 لا، كنفطر في 12 في الوحده، ملي كنحسب السوايع اللي مروا وانا ما كليتش. من البارح كنبقى نحسب، كنوصل ل 16 ساعه تما عندي الحق ناكل. بغيت نزيد 17 18 قديت كنزيد يكون احسن، بعد مره كنزيد 17 18 حتى ل 19 ساعه على حسب القدره ديالي. اذا ملي كتفوت ديك 16 ساعه الفوق، ديك الساعه يمكننا ناخذوا الوجبه الاولى اللي هي الفطور. بالنسبه لي انا، كاين منكم اللي ما كيبغيش الفطور ممكن يتغدى باش غادي يتغدى. عندنا قلت لكم الرز، عندنا البطاطا، اما نقبطوا بطاطا نسلقوها نديروها بيغي، اولا نسلقوها ونديروا لها شويه د الخل شويه د الملح ناكلوها هكاك، اولا نديروها على شكل بيتزا راني شاركتها معكم، اولا نديروها على شكل صلاد مع الميس شاركتها معكم. حتى الميس راه مسموحه، يعني مع الميس والشامبينيون حتى هو راه مسموح، كتجي شلاضه ديالو زوينه، يعني كنت شاركتها معكم.
يعني كنحاولوا البطاطا والرز نشكلوا منهم، نديروا منهم شكيلات. يعني هاد النهار غناكلوا مثلا البطاطا مقليه، غدا غادي ناكلوها بيوري، بعد غدا غادي ناكلوا الرز، بعد غادي ناكلوا بطاطا شلاضه، وهكذا. ضروري نوعوا، راه ما يمكنناش نقليو كل نهار نقليو بطاطا نقليو، ولو ان الدهون رحنا الجسد ديالنا محتاج للدهون. الدكتور تيقول لك هذيك الدهون اللي كناكلوها ماشي هي اللي كترفع الكوليسترول، ماشي هي اللي كترفع الكوليسترول في الدم، الشحمه في الدم. الدكتور تيقول لك الشحمه في الدم ما كايناش. علاش ما كايناش الشحمه في الدم؟ قال لك ما يمكنش درجه الحراره 38 غتبقى فيها الشحمه دايب، الشحمه جامده. حراره 38 كتذوب فيها الشحمه، كيذوب فيها الزيت، ما كيتجمدش. 38 ديال الحراره عندنا هنا في عروقنا ما غاديش يتجمد لنا فيها الزبده وتبقى جامده ولا الشحمه ولا شي حاجه. هذا كلام الدكتور. اذا قلنا التنوع في الوجبه الثانيه نوعوا. بالنسبه للتمور ممكن ناكلوا التمر 3 ديال التمرات في النهار، نحيدوا لهم القشره. التمر نحيدوا له القشره ديالو. ممكن ناكلوا الكرموس. بالنسبه للفواكه، الفواكه ممكن ناكلوا الكرموس سواء مجفف او الاخضر، ناكلوا العنب مجفف او الاخضر، ناكلوا البرقوق مجفف او الاخضر، بانان على فترات متباعده، الفريز هو على فترات متباعده، التفاح نقشروا له القشره ديالو وناكلوه ونمضغوه مزيان. كذلك الاناناس نقشروا، طبيعه الحال غادي نقشروا الاناناس ولكن نقطعوه رقيق ونمضغوه مزيان. هنا كيانسيستي الدكتور على المضغ. اي حاجه كليناها خصنا نمضغوها مزيان في الفم ديالنا حتى كترجع سائله، وعاد نهبطوها للمعده باش كنسهلوا على المعده ديالنا الهضم. اذا قلنا الفواكه، المونغ ممنوع، المونغ ممنوع تقريبا. باقي لي ميرتيل و فرامبواز يعني توت الارض هذوك مسموحين. الجوافه مسموحه. حنا عندناش هنا في المغرب، عندنا غاليه يعني غير نساوها. عندنا غاليه. العصير ديال الجوافه مسموح، العصير ديال التوتيات اللي هو الفرامبواز والعنب و المغتيل، العنب، الرمان، الكرموس الهندي اللي هو الهنديه الا ما شريناش هذاك ممكن نعصروه، حيت ملي كنطحنوه ملي غادي نطحنوا الهنديه ديك الزريعه ديالها ما كتكسرش قاصحه، ما كتهرش، ونصفيوه ونشربوه. كذلك الرمان ممكن نطحنوه في الدار ونصفيوه بواحد الشاش، بحال في شي فاصمه ولا دراد حياتي تكون عندنا مخلينها يعني غير باش نصفيو فيها داكشي ديال الماكله ونشربوها. اما باقي العواصر نشريوهم كيف ما كيتباعوا. وعلاش؟ لان كيكون مخفف وكيكون حلو، وهذاك هو الدكتور اللي شاف فيه المكونات اللي غادي تنفعنا يعني للجسد ديالنا. اذا هذه هي الماكله سهله وبسيطه. راه بالنسبه للحوم مثلا والاسماك، هو الدكتور لا قال لنا السمك مره في الشهر، اللحم حتى 3 مرات 4 مرات 5 مرات في الشهر. يعني مثلا حنا في السيمانه غناكلوا مره واحده كاع. الا بغينا ناكلوا اللحوم مره واحده في السيمانه مثلا، وسميتو الاسماك مره واحده في السيمانه. اللي بغى يعني يشد صحيحته دغيا ويبرى دغيا، واللي بغى يتعطل غادي ياكل اكثر من مره في السيمانه. يعني نخليو ديك الحيمه نتشهاوها مره في السيمانه ناكلها يستحسن. اذا كانت هذه هي الطريقه اللي انا بديت بها، هي هذه. والحمد لله الحمد لله الحمد لله راه كانت عندي واحد النتيجه اللي هي مبهره، لا من حيث الصحه ديالي، لا من حيث الفورمه ديالي. من حيث الصحه ديالي راني تكلمت لكم عليها ياك، رجعوا الفيديوهات راني قلت لكم شنو اللي تغير، يعني شنو اللي تغير راني قلتها لكم. حتى من النظر تحسن عندي. رجعوا الفيديوهات. بغيت نولي نتكلم لكم مره اخرى، نتكلم غير باش ما نطولش بزاف في الفيديو دابا وصافي. من ناحيه الشكل ديالي، دوك الجناب هادو دابا راني تزاديت شويه هنا في المغرب. الجناب ما بقاوش عندي نهائيا، الكرش ما بقاتش عندي، دخلات هكذايا الصدر كلشي تقادد لدرجه انني لبست حويجاتي اللي ما كانوش كيجيو قدي، وكنت فرحانه كنقول غادي يجيو قدي، لكن تفاجات انهم جاوني واسعين. الحمد لله، واحد الفرحه ما نقول لكمش. راه خص غير الصبر والعزيمه وراه زوين النظام، يعني فيه ما يتكال. الحمد لله فيه ما يتكال. خصنا غير نوعو، ان شاء الله غير نرجع لداري باذن الله. ان شاء الله غادي نبقى نشارك معكم، ولا شجعتوني بطبيعه الحال نشارك معكم الماكله ديالي ان شاء الله. وكاع الا بغيتوا ندخلوا في تنافس نديروا تنافس مع بعضياتنا، الناس اللي باغيين ينقصوا في النظام وحتى الناس اللي باغيين يتزادوا، حيت هذا النظام هذا
راه ممكن تستعمليه وتزيدي في الوزن ديالك، ممكن عاوتاني تستعمليه وتنقصي في الوزن ديالك. هذه هي الماكله اللي كنت كناكل انا، هي هذه. والحمد لله عطاتني واحد النتيجه اللي هي مبهره الحمد لله، وفرحت بزاف. وكنتمنى انكم حتى نتوما اللي مريض الله يشافيه، واللي يبغي انا ما كنلزم حتى شي واحد بالنظام يديرو. على فكره ما كنلزمش، انا اللي كيخليني نهضر هكذا بطريقه كنجاوب الناس اللي كيدخلوا عندي وباغيين يديروه وما عرفوش منين يبداوه، او لا داروه وداروا شي خلل شي خطا فيه. كنحاول يعني على حسب التجربه ديالي، انا ماشي دكتوره، ماشي يعني المؤهل العلمي ديالي خارج يعني على النطاق الطب ولا هذا يعني، ولكن هذه تجربه انا عشتها كنحكيها لكم كيف ما انا عشتها، وكنحاول ما امكن انني نحكيها لكم بكل صدق، وانني ما ننسى حتى شي حاجه. علاش؟ لان هذا العمل في اليوتيوب راه غادي يبقى بعد مماتي، في حياتي وبعد مماتي. غيبقى في الحياه ديالي بغيت نؤجر عليه وانا حيه، وربي رزقني يعني على حسب النيه ديالي في الحياه ديالي كل خير، وكذلك من ربي ياخذ الامانه امانته، ناخذني وانا ربي راضي عليا. وبقاو هاد الفيديوهات يكونوا شاهدين على العطاءات ديالي اللي غادي ينفعوا الناس، اللي بغيتهم ينفعوا الناس ويستنفعوا بهم، ويدعيوا لي دعوات الخير كيف ما كتدعوا معايا دابا. الله يجازيكم بخير على الدعوات ديالكم، راه شي دعوات الصراحه كيفرحوني بزاف. كنقول لكم ولكم بالمثل وزياده. انا اللي باغيه من هذا الشيء كامل يعني من هذا القناه ولا من هذا، هو ان نعطي شي حاجه فيها المنفعه، شي حاجه تنفع شي حد، لا اقل ولا اكثر. راه ماشي فلوس اليوتيوب اللي خلاتني يعني ندير القناه مثلا ولا المشاهدات. كنبغي المشاهدات، نبغي المشاهدات. علاش؟ كنلقى انا يعني هادشي اللي كنقولوا عنده اهميه وكيشاهدوه الناس غادي يفرحني بطبيعه الحال. ملي كنلقى المشاهده طالعه يعني ناس عجبهم المحتوى ديالي، عجبتهم القناه ديالي، فكيشاهدوها، فهذا شيء بطبيعه الحال مفرح. اما الجانب المادي انا الحمد لله راضيه بالقسميه اللي عطاني الله، واكله شاربه بارك عليا، بارك عليا، عندي صحيحتي بارك عليا. يعني الانسان اللي لقى ما ياكل وما يشرب والصحيحه ديالو يحمد الله ويشكره. خرز الدنيا كيبقى فيها فلوس الفلوس الفلوس الفلوس، جمع واحد دير هادي دير هادي دير هادي، غنمشي واحد النهار بدون سابق ميعاد بلا موعد بلا دون انتظار، واحد النهار تجي الموعوده اللي هي الموت تقول لك السلام عليكم صافي ساعتك سالات، ما شنو غادي دير؟ ما عندك ما دير، صافي سي فيني سالينا، اللي درتيه درتيه. وهذا اللي درتيه هو اللي كنضركم عليه. يعني بغيت هاد الفيديوهات يا ربي يا ربي تقدرني على انني نكون صادقه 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 100%. وكنا كنخطئوا ونقدروا نخطا شي نهار بغير قصد، الله اعلم. المهم النيه ديالي معكم صافيه، اللي بغيتكم انكم تستافدوا من واحد الحاجه اللي انا استفدت منها. الا بغيتوا تجربوها ما بغيتوش لكم حريه الاختيار. المهم انا جيت هنا كنشارككم معكم، يعني كنشارك معكم داكشي اللي انا عشته ودرته واستفدت منه، بغيتكم حتى نتوما تستافدوا منه، علاش لا. اذا سالينا وقيلا هذا ندوز، وقيلا كان شي سؤال اخر طولت عليكم، معليش غيكونوا عندكم واحد الصدر رحب وتصنتوا الفيديو كامل. واحد الاخت قالت لي عافاك، واش البلبوله مسموحه ودقيق الشعير والناشا والسميده الرقيقه والغليظه ديال الكسكسو واش مسموحين؟ اختي غادي نجيك للدقيق بكل انواعه ممنوع، الدقيق بكل انواعه ممنوع الا النشا. الا قبضتي النشا ودرتيه في الماء كتلقايه كيذوب، ما كيبقاش معلك معجن. الا قبضتي الطحين سواء ديال الشعير اولا ديال القمح لا ديال اي دقيق ديال الذره، اي دقيق قبضتيه وعجنتيه كيولي ملصق كيتلصق. اذا كيدير واحد الماده غرويه كتلصق، هذيك هي اللي كتلصقنا في جدار المعده وكتسدنا دوك الثقوب ديال المعده، وهذيك هي اللي ما كتخليناش الحاجه تهضم. راه ممنوع الدقيق الا النشا، والحمد لله اللي النشا مسموح، حيت النشا ممكن نوجدوا به بزاف ديال الحويجات ومنهم لي ديسير. ان شاء الله غادي نشارك معكم لي ديسير ان شاء الله باذن الله. انا نجيو دابا للشعير. هو الشعير سمح به ابلي ابلي وحتى السميده سمح بهم الدكتور، ولكن انا مؤخرا شفت ليه فيديو قال لك دابا لاحظ ان الخبز ديال الشعير فاش كنخبزوها او الخبز ديال القمح، ديك الحراره فاش كتطبخ ديك الخبز كتحيد شي مواد اللي هما ضارين للجسد ديالنا. اذا قالنا ما تاكلوش الشعير، ما تاكلوش البلبوله، اللي حنا البلبوله عندنا هي الشعير، البلبوله اولا ابلي.
ولكن انا عندي راي اخر. بما ان المنع ديال هاد الحوايج هادو هو الحراره، يعني الخبز كان يعني الشعير الا طيبناه خبز كناكلوه، ما منعوش الدكتور. اذا غادي نجي انا لداك البلبوله اللي بغيت نديرها بلبوله، مثلا غادي ندير بها بلبوله ديال الطعام، ولا غندير بها صوبه ولا شي حاجه، غنقبض ديك البلبوله وغادي نحرقها في المقله، نحرقها حتى كتحمر، كتولي دوغي. اذا حنا حرقناها حتى ديك الخبز حنا كنطيبوها كتحرق. اذا هنا كنظن ممكن نستعملوا البلبوله. كذلك ابلي الا بغيتي تستعمليه حرقيه في المقله تيولي لونه ذهبي، وغتولي عندهم نفس المفعول على ما كنظن. هذا رايي الشخصي، ولكن كنظن هذا الشيء اللي كاين، حيث الفرق ما بين المنع والسماح هي ان الحاجه تحمر في المقله. فحنا غادي نحمروا ديك الابلي وغنحمروا ديك البلبولات الشعير وحلابه، ولا بغيتو حتى السميده، ملي تبغيو السميده مسموحه، غير ماشي داك السماح المطلق، يعني على فترات متباعده ممكن ديك السميده ديروا بها البسبوسه. والبسبوسه لا درتوها ما غديروا فيها لا حليب لا بيض، يعني غادي ديروا فيها الكريمه ديال الطبخ فقط والزبده البلديه. داك الساعات ان شاء الله غادي نشاركها معاكم باذن الله. اذا عندي سؤال اخر كنظن يعني بسرعه. المهم غادي نطول عليكم حتى المره اخرى لان دابا راني نتحدث ولا 27. نتمنى تكونوا صابورين تشاهدوا الفيديو حتى الاخر. المهم يا بنات غادي نخليكم دابا ونقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. وغادي نبقى نجاوب على التساؤلات ديالكم لانهم مهمين بزاف. قبل ما نمشي مسموح مره في الشهر هذا العدس الاحمر، مره في الشهر نديرو به لاصوب، راه مسموح. اذا الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. غادي نتكلم لكم، ما بقاليش الوقت، غادي نتكلم لكم على هاد سميتو لي صوص كيف ما تشوفوا، الكريمه والصوص ديال الفرomاج.